وما تقولهمش بلي درت القره بالغراف، ها، parce que يمرقونا. واش هذه ال flèche داخله منا والدم هنا؟ هذه من بعد تسقمها خاطر sinon يمرقوا بينا. شوفوا يا جماعه، لازم تديروا في بالكم psychiquement باللي ربحنا الحرب. واش ربحنا؟ Psychiquement. انا عباك تحيرني باجي. واش ربحنا؟ الحرب، الحرب، الحرب. زيدني وحده. الحرب، الحرب، الحرب. encore. الحرب، الحرب، الحرب. اي وحده انا وياك بنت. الحرب، الحرب، الحرب. عاشور، شحال فرحانة بيك، صح مالك من عينك؟ اه normal، اكيد تعرفي في الحروب رزان. وراك تشوف بيها؟ Bien sûr راني نشوف، ça va pas. نوري يا ودي، واش دير ال flèche هذيك؟ درنا في السما دوك يمرقونا. احبط احبط تجري، روح للكوزينه، دير روحك جيب لي flan تاع الشيكولا، روح خف خف خف. حاضر مولاي. واش نقول لك يا رزان، عمري ما درت حرب كيما هذا، وكان نحكي لك المخ تاعك يحبس. كيفاش ولاو يشوفوا فيا هاك، ولاو يرتعدوا، زعما بعثوا لي ربعه، جاو ربعه زعما يسركليوني. قبضت الاول من شعره، اللوي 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 اللوي، ضربته هكذا تقول تيشي بعثوا تربولات. الزوج عطيته بواحد الدماغ، ضربت الزلزلة في راسه. الثالث خبطته ب pied en avant، درنا بالك واحد 3000 مات. الرابع انا جبت السيف، درت له غير هكذا ولا marche arrière من الخلعة طاح. قبل ما يلحق الارض قال لي واحد الكلمة غاضتني، قال لي ما تنساش قول لقماني سامحنا. غاضني. اوه خسارة ما جاش معكم خويا. الله غالب، فارس كان مريض من كرشو، كان ما يقدرش يجي، و même لو كان قادر يجي ما نظنش يولي يا رزان. حرب واعرة هذا، الحرب هذه la tactique تاعها مبنية عليا، كون ما كنتش انا حاضر في هذا الحرب واحد ما يولي. صح فرحني، قول لي كيفاش درت لهذاك الدحمانوس. يا اخي دحمانيوس، يا اخي هذاك على بالك ما ينجمش يوقف قدام الرجال، parce que غير وقف بلك عينو عن بالو محسوب يخلعني، ولا عطيتو بواحد الكف يا رزان، اكي t'imagines يد 44 في وش 36، خبطتو في كف الدمعة طارت من عينه، ولا هكا يدير يحلل. تعرف شنو يحلل؟ يا عاشور، يا عاشور اسمح لي، يا عاشور اسمح لي، رانا جيران، يا عاشور اسمح لي. ما حبش كاع نسمعوا. انا ثاني كانوا طالعين لي les nerfs، جبدت السيف حطيته له هنا راح نتشخبو. غاضني، قال لي ما تنساش قول للقمان يجي يسرق تشينوس الوقت اللي يحب. قلت له شوف دحمانوس، هذه الاولى هذه التالية، لو كان تزيدوا تخلطوا في عائلة عاشور العاشر هي تخلص عليكم mal. قال لي اسمح لي، قلت له اسمح في دار القادوس. شنو هذا؟ مولاي، مولاي. نوري، واش كاين؟ جاك مرسول من عند دحمانوس. دحمانوس؟ وقال لك urgent. Urgent؟ انا urgent؟ ما عندي حتى urgent مع دحمانوس انا. رحت شوفوا شوفوا شو حوس. تفضل. عاشور، شو هذا؟ خافيش، جاي يطلب السماح. مولاي عاشور العاشر، من الملك دحمانوس إلى الملك عاشور، راهو جانا ال message ديالك. Message؟ انا ما بعتش message، انا ما بعتناش، بالك الوزير. لا، انا بعته، بعته له، بعت له برية مع باجي، بصح مرمتو فيها على بالك. قلت له غادي يجيك راجلي غادي يعطيك طريحه تاع الكلاب. تستعرف بمرتك اه؟ مش تعرف؟ قلت له مرمدك. بهدلته. بهدلت هديرك هكذا كتبتيها. تستعرف بيا في الحق. استعرف. مولاي اسمح لي، الملك دحمانوس أعلن علينا الحرب والجنود تاعو محاصرين المملكة. صح شو مشي قلت لي غلبتوهم وعطيتوهم طريحه. في l'aller هذا ال retour، وعلى بالك يقولوا باللي ال retour يجي صعيب.